سلام كم يتخونو كبراتن كورانن تخاتلتنا كوينات إسرائيلن إيرانن كم زنعزبو زلنا كم معلتنا معلتي حدش معبالتاتنا فترن إن حيلن خيدالو بزح غزيا من نسمعوها أم مصحف قدس قرآنن بزعبا كوينات إسرائيلن إيرانن تنبيتالو خبها نسمعنا مصحف قدس بزعبا زغجتزي استنبيو تنبيت اللوديو قدس قرآن كبزعبا زي انتا يبل ازوم قدسات مصحفتي ابز غجتزي من كم سعر مبغز سخون حبريتا يهوديم نزيو من كالوتن حطوتات ابزوم قدسات مصحفتي تمركيسنا كنملس كنفتنينا نزي فيديو لايك بمغبار كسام وداتا تكتاتلونا بتحتنا نعدمكم قدمنا بزرزرو مؤتاونا أقداس متحساسبا خنحبركم إذا مدابزي نممهارن نمرداد نمبر فرد نمهاب وي نحاد وغن دقيف كان مزراب أيكونن تنبيتات مبزحتي يقزي بمثالي أو الزرار بازق أربو سلازخونو بزح ترقمات كهلو وميغل على مانا نتأب كلتيو هايمونتات زلو الردادان الترقاقمان مفتاشيو سلازي كلكم تعذبتنا بخفوتا أمورون بخبرتن كتكتاتلونا نلابو مصحف قدسن تنبيت ماكلاي مبراغن ام مصحف قدس بفلاي دما ابولي كيدان بزعبا دحراي معلتات زاربو بزح تنبيتات نركب تنتنت مصحف قدس نتنايلو مغچت اسرائيلن ايران نمتنتان مبزحتي غزينا بتنبيت حزقيل معرف 38 كمون معرف 39 يملكتو ازي ام معرف 38 كمون معرف 39 زركب تنبيت جوجن ما جوجن انتا يملكت إذا تنبيت زي بزعبا حدا جوج استباهله مراحي كان مدر ما جوج تلاعيلو مسبوزحات مشاركتو أبد حرواي زبن نإسرائيل نمورار كم زمت يزارب أما إذا ما بزي تنبيت تتقيسهم زلو وررت أكالات دا منيم حدا جوج كان مدر ما جوج بزحات تنتنتي إذا نتيجي أجرافيكاوي أكمامتا نايلومي روسيان كبابي أنزمل كتيبلو مخنياتو كاوسن سمين زبل مجلس سلازتكم كالاي اتوم مشاركتو خمنيم اب حزقيل معرف 38 فقد حمشتن شدشتن اتتنبيت مشاركتو جوك تقسم كله فارس ايثيوبيان بوطن يبل اتو حتو اتا ابز تقيسا زلا فارس وي برشيا نهلو منغستي ايران تملكت ليا زبل يخون اتملسخا ويو تاريخاو سمنا ايران فارس يبال بازي مغنيات زي بوزحات كريستيان تنتنتي إذا تنبيد زين حدا زخصت كينات زملكت كويرو إيران وي فارس روسيا وي ماغوك تركي وي بيتوغارما سودانن إثيوبيان كا كوش كومون نايلي بيا بوتز أمسلا هاجرات تترنفن إسرائيل كم زور رأي يقلت علامات ورارن وصيتون كا انتاي كخوني يبل اتتنبيد كم زحبرو علامات ورار بوزحات مروخات ممراخن بزح حزب نممزبالنيو إذا مالتنا هابت إسرائيل نممنطالي زبل ترجموني هبوا أما أبزو خينات زدا منك سعري يبل أبزي اتتنبيت مستنكراو زخون مصحف قدس كم زبلو إسرائيل بجزء حيلا أيقونتن السعر أب كندوس إجزابير أملاخ بعلو إيدو آتيو نظام وررت حيلتات بخبيد معاد كم زطفو أميناقر أب حزقيل معرف 38 فقد 10 تخساب 20 كلتنون كم زيبل قبل علم مدر إسرائيل مسمته ببرتوع من قطقات مدري أعواف سماين انسسا مرورن كله لممتا مدرن كلهم دك سبن أبقد ما يكن قطقطيهم نحاد حدهم بسيفي 5 واقو خقبره بفيرتن بدا من دما كفرو ده انبار مدم دمتاناي مصحف قدس انتا يمثل سلازي بمسرت تنتنت مصحف قدس أب تنبيت حزقيل زترجمو تنبيتو نزخينات زخون كم زخاليو ويون إيران وي فارس أما صاي أبلع إسرائيل أبزكايد عب ورار تساتافيت كتكون تنبيتالو اتو وصيتكا اتو مرر تحيل تازي سعرلو زي كونس بملوكتا وطالكا زفرسلون زبتاتونو كونتاتيو علامات فصامي دما خمتي حزقيل معرف 39 فقر شوعات زبلو سلازنا تقدس سمي أما أكل هزبي إسرائيل كفلته أحزاب دما أنا أجزابير اتو قدس أب إسرائيل مخاني كفلت يوم زبليو أب حدش كدانون إيسوس أماتيس 24
بزعبا كويناتن ورخويناتن كم ملكت زمن فتصامي وي مودعة عالم يزاربيو سلازغا أزقج تزي كم كفلن مرأيان نايت عبد حرواي محلتا زفتصم عبيت فتصاميتات غيرهم زريئي وبزحات يوم كال أي قدس قرآنن تنبيتات دحرواي زمننك انتا يبلو حجد ما نابت إسلاماوي أملخا خطا نسقر أب إسلامنا تنبيتات بزعبا مودعة زمن أخير الزمن بسفحو أب قدس قرآنن أب حديثن وين نبي محمد تمرتن تكبارن يركب كمتنا يمصحف قدس قرآن بقطتا إيران إسرائيل كتورر يازبل تنبيت يبلون انتو خونا قلك أونت إسلامنا نتهلو كنتات مستوم عبيتنا أشتون ملكتات نايتو معالت قيامة وي يوم القيامة يزامدوا ملكتات ناي معالت فردي وي علامات الساعة انتايو إسلاما وتمرتي ممزا معالت فردي ببزح ملكتات كمز قدامي آمن إذ يوم دمانا أشتون ملكتات وي علامات الساعة الصغرى كمون عبيت ملكتات علامات الساعة الكبرى تباهيلهم يخفلوا كالواتنا أشتون ملكتات ون ألو يبلو إذن ملكتات زبلوهم بزحات يوم نابنات مبزح كيناتن هوكاتن وي فيزنا من قلقان سنة مقبار هنساتات ناب سماي معراك قزيب قلطف محلافو زعام السوليم إتا أما كلاي مبراق زلو قجت كم كفال نايز مبزح كيناتن هوكاتن وي فيزنا تباهيلو يترقم بتوساقي أب قرآن وي حديث بزعبا هزب فارس وي إيران استنبه أونتاو تنبيتات ونالو نابنات نبي محمد فلتت أب سماي أب سوريا انتو زهلوكا سبات كاب فارس بسيحهم ممسعو ونيرهم إلهم استزاربوا له حديث وي ساحل البخاري الله إذا غان تقهاتومن نفلتت زلوهم بهقن يملكت يبهل كالق تنبيت يأجج وما أجج وي غوغن ما غوغنيو أبزي عب متأثار مس مصحف قدس نركب قرآن ون بزعبا يأجج وما أجج يزاربيو ويكا غوغن ما غوغن أب سورة الكهف 10 شمونتا 94 كساب 9 شمونتا كمون سورة الأنبياء 21 تتقيسهم نرخبهم فللياتو أب سلاما وتوفيت يأجج وما أنجج بحادث صادق مراحي ذو القرنين بحادثين منادق كمزتعصو ينقر أب تقام ودعتا زمنقن ات منادق فريسو وسيوم أم مدر عقرقر كمزسعبو يأمن مننت يأجج وما أجج أب سلمنا بنصور أي تقمتن كمنا حسكيل فارس زبل قطاو مجلس يبلون نساتهم حدا جزوفن أعناون حيل خمس خوني يزمن كالق وجه مس أيهودن مسائي رومن أب حديث بزعبا حدا أمود أتا زمن زكايد وجه أمونغو مسلمن أيهودن زجلس تنبيت الله إذا وجه زيك قدم ممسا دجال وي إسلاماوي حساو مسيح كم زكايد ينقر بزحات كأن زهلو قجت كم مقدم نايتي أب تنبيت تنقر اللي في السامي وسدوه أما أب زقجت الزداء منكس سعري يبلو إسلاماوي تنبيتات بزعبا حدا مود أتا وصيت يزارب إذا وصيت جن مس ممسا ناي إمام مهدي وي صادق مراحي كمون مملاس ناي نبي عيسى إيسوس يتأساسر إذا وصيت الزجن مس ممسا ناي إمام مهدي وي صادق مراحي كمون مملاس نبي عيسى وي إيسوس يتأساسر إت تنبيت مهدي تلاعيلو نمسلم كمرحيو دجال ويني حسوت نبي دما أبتوان التلاعيلو نبوزحات كسحتيو دحريو نبي عيسى كاب سماي وريدو ندجال كقتلون علم بفتح خملانيو أبتوان تقا مسلم كمز السعر ينقر أما خمدم دمتاناي إسلاماو أما لخاختا انتاي يمثل قدس قرآن بزعبا قجت إسرائيل إيران بقتتا أي تنبين انتخوانا أزق قجت زي كم فيزنا ويهوكت ويكا حدا خبتهم ملكتات مودعتا زمني وسد ناي مودعتا عوت بسبب أو حيل زي كونس بملكتا ومريحنت وي ممسا مهدن عيسان كم زرقاقزون يحبر نازوم تنبيتات ناي مصحف قدسن ناي قدس قرآنن كنودا درو من كلنا زلو ومتأسارن فللياتن كأنتا يمسلو حجنا تخاب كلتي قدسات مصحف تزرخبنا يا حبريتا نودا درو قداماي كوينات مودعتا زمن أما أكلاي مبرا كلتي يوم هيمانوتات أبد حرواي معلتات أب كباب إسرائيل فلسطيمن حدا عب وسانو كوينات كم زكايدي أمنو كال أي غوغن ما غوغن ولاو كا أبزرزرن من نتومن فلليات انتهالو كلتي يوم نزل سمن في الساميون يتوقسيهم
ሳልሳይ መለኮታዊ ጣልቃ ኣብ መወዳእታ ዓወት ብሰብኣዊ ሓይሊ ወይ ብወተሃደራዊ ሓይሊ ዘይኮነስ ብሓይሊ ኣምላኽ ወይ ኣላህ ከም ዝመጽእ ክልቲኦም ቅዱሳት መጽሓፍቲ ይሰማምዑ መጽሓፍ ቅዱስ ብቐጥታ ብኢድ እግዚአብሔር ከም ዝኸውን ክገልጽ እንከሎ ቅዱስ ቁርኣን ድማ ብመልኣኽ ናይ ማህድን ዒሳ ወይ ድማ ኢየሱስ ከም ዝኸውን ይገልጽ ራብዓይ ምምጻእ ኢየሱስ ወይ ዒሳ ኢየሱስ ወይ ዒሳ ኣብ ክልቲኡ ትንቢታት ኣብ ክርስቲያን ከም መድሓኒ ኣብ እስልምና ድማ ከም ሓደ ካብ ዓበይቲ ነቢያት ኣብ ድሕረዋይ መዓልታት ወሳኒ ተራ ከም ዘለዎ ይእመን ኣብ መንጎዞም ቅዱሳት መጽሓፍቲ ዘሎ ፍልልያት እንታይ ይመስል ትንቢት መጽሓፍ ቅዱስ ወይ ሕዝቅኤል ንፋርስ ወይ ንኢራን ብስም ብምጥቃስ ዝያዳ ንጹር ይኸውን ቁርኣንን ሓዲስን ግን ብዛዕባ ሓፈሻዊ ኩነታት እምበር ንሃገራት ብስም ኣይጠቅስን ኣብ ክርስቲያናዊ ትንቢት እቲ ወራር ብጎግ ዝምራሕ ጥምረት እዩ ኣብ እስላማዊ ትንቢት ድማ እቲ ግጭት ዝያዳ ኣብ መንጎ ሙስሊም ኣይሁድ ደጃል ወይ ከዓ ናይ ሓሶት ነቢ ከምኡውን ሮማውያን ብዙሓት ከም ኣሜሪካ ትመርሖም ምዕራባዊ ዓለም ዝትርጉምዎ እዩ ዘተኩር ኣብ ትንቢት ሕዝቅኤል እስራኤል ብተኣምራታዊ መንገዲ ድሒና ናብ ኣምላኽ ትምለስ ኣብ እስላማዊ ትንቢት እቲ ፍጻሜ ኣብ ትሕቲ መሪሕነት ማህድን ዒሳን ናብ ዓወትን ምምስራት ፍትሕን እዩ ዘብጽሕ እምበር ከስ ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ሕጂ ናብቲ ቀንዲ ሕቶና ንመለስ መጽሓፍ ቅዱስን ቅዱስ ቁርኣንን ብዛዕባ ዝኹናት ዘቐመጥዎ ትንቢት ኣሎ ድዩ መንከ ክዕወት እዩ ከምቲ ኣብ ላዕሊ ዝረኣናዮ ብቐጥታ ነዚ ናይ 2025 ዓመተ ምህረት ግጭት ይገልጽ ኢልካ ምድምዳም ኣሸጋሪ እዩ እንተኾነ ግን ክልቲኦም ቅዱሳት መጽሓፍቲ ነቲ ህልው ኩነታት ክንሪእየሉ እንኽእል ሰፊሕ ትንቢታዊ መነጽር ይህቡና ብመጽሓፍ ቅዱሳዊ ኣተረጓጉማ እዚ ግጭት እዚ ናብቲ ኣብ ሕዝቅኤል 38 ዝተነበየሉ ኩናት ጎግን ማጎግን ዘምርሕ ዘሎ መስርሕ ክኸውን ይኽእል እዩ ኣብኡ ድማ ኢራን ወይ ፋርስ ከም ቀንዲ ተዋሳኢት ትጥቀስ ናይ መወዳእታ ዓወት ድማ ናይ ኣምላኽ ይኸውን ብእስላማዊ ኣተረጓጉማ እዚ ግጭት እዚ ሓደ ካብቶም ናይ መወዳእታ ዘመን ምልክታት ወይ ፊዝና እዩ ናይ መወዳእታ ዓወት ድማ ምስ ምምጻእ ኢማም ማህድን ነቢዩ ዒሳ ወይ ኢየሱስን ዝተኣሳሰር እዩ ኣብ መወዳእታ ዕላማ ናይዞም ትንቢታት እዚኦም ንፖለቲካዊ ፍጻሜታት ከም ጋዜጣ ንምንባብ ዘይኮነስ ንኣመንቲ ንመንፈሳዊ ንቕሓትን ምድላውን ንምሕባር እዩ እቲ ቀንዲ መልእኽቲ ታሪኽ ኣብ ኢድ ደቂ ሰባት ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ትሕቲ መለኮታዊ ቁጽጽር ምህላው እውን ንምዝኽኻር ይኸውን ክቡራት ተኸታተልትና ኣብ ዝሎማዓን ዘደለናዮ መደብ ዝኾነ ይኹን ናይ ኣተረጓጉማ ወይ ናይ ኣነባብባ ሽግር ወይ ካልእ ርእይቶም ዝህልወኩም ኣብ ቦታ ኮመንት ከተቐምጡልና ብትሕትና ንምሕፀን ንሎሚ ዘደለናዮ መደብ ኣብዚ ይዛዘም ሰላም ንኹሉ ህዝብታት ዓለም ኩናትን ወረ ኩናትን የጥፋልና ምሳኹም ጽናሕኩ ኣዳላውን ኣቕራብን ናይዚ መደብ ሓወኹም ምስጉን ኣብርሃየ ብኻልእ ኣገዳሲ መደብ ክሳብ ንራኸብ ኣብ ዘለኹሞ ሰላም ጥዕናን ዕቤትን ንምንየልኩም ሰሰናዩ